صباح الخير. حاليا احنا بمدينة قرقان، ان شاء الله متوجهين لبحيرة جوت تبع المدينة الساري، وبعدها نتوكل هم لبحيرة شورمس تبع مدينة قائم شهر. اليوم الاجواء كلش حلوة. هاي مدينة قرقان. انا هسه ساكن بنهاية المدينة. البارحة جتني ذيك الجبال من وراها وصعدت فوق يم الغيم وجيت مطرت علي وتنقعت. اليوم الاجواء تخبل. صباح الخير يا ماما. يلا لا ضوجين شو صار بيه. راح ادور لك غسيل واغسلك ان شاء الله. جيت اغسل الدراجة هنا بس لقيتهم معزلين. اغلب المحلات معزلة يعني هسه بال7:30 معزلين. هاي حصلنا هنا نغسل الدراجة. رحت بعيد للجراج مال السيارات اللي حصلت اللي بصف البندق معزل حرام مال. هذا جراج المحافظات مال السيارات. وبدأوا يغسلون بالدراجة. بعد ما تريقت وغسلت الدراجة ان شاء الله بننطلق لبحيرة شورت تابعة المدينة الساري. تبعد 50 كيلومتر عن الشارع هذا، الشارع الجاي امشي بيه اللي يطلع على المحافظات الشمال، رامسر ونوشهر وشالوس ورشد. المسافة تقريبا 160 كيلومتر للبحيرة. راح اطلع من مدينة لقا واطلع على اليسرى اعبر الجبال واوصل للبحيرة. عندي يومين بالشمال الايراني، راح افتح على المكانات الطبيعية لهناك وبعدين من رشد او اردبيل اروح على قم. حاليا بمدينة نكة. طلعت على اليسار بعد ما استداريت وطالع بهذا الفرع اللي يودي عبر الجبال يودي قرى ومن هناك يودي للبحيرة، وبعدها ارجع نفس هذا الشارع وانطلق لبحيرة شورمس. طبعا اذا بقى عندي وقت، واذا ما عندي بقى وقت اروح لاقرب مدينة ادور بها فندق وابات. ان شاء الله اليوم اريد اطبخ بالبحيرة، اتغدى واظل يعني وقت وبعدين ارجع حتى اطلع قبل المدينة قائم شهر ابات بيها. ان شاء الله اليوم راح اخذ مسواق واسوي كبسة دجاج ان شاء الله. اشوف لي محل من هنا واسوي لي ماي ولبن، شوف شو احتاج للكبسة واطلع ان شاء الله. بعد ما كملت مسواقنا ان شاء الله راح نكمل طريقنا. هذه الدجاجة ما بطوشي ان شاء الله مكملين طريقنا للبحيرة. ابقوا ويانا. بدينا بالطريق ان شاء الله، بس بدا الصعود والنزول. نعبر الجبال هاي السلسلة وننزل للبحيرة. داخل الجبال حلوة يعني جو 30 تو بدأت قاعد تنزل داخل جو حتى وصلت 35 يمكن. البحيرة قلت له يا الله شوف الجمال.
هذا وسط الطريق كافي. مستمر بالطريق وباقي لنا 30 كيلو. بشوف صح ظلمة. هذا الجمال كله بعشاقين. الصعود ما تمشي. سبحان الخالق. ناس هنا هواية قاعدة. هذا مكان كافي اصلا، بس دائما الماي والخضار اجواء فول. بس البحر تطلع بها سياحة هواية ووسخة. اذا طلعت مو تمام اشوف ليش مكان نفسه هذا واقعد. ما دام هنا عوائل يعني امن ما فيها شيء. شوف المكان كنت عايش يمي قريب على الشارع. خاف جوك كل شي يصير. الغابة هاي ما ناس تعرفها بس انا ما اعرف. وصلت قريب واستوقع في هذا المنظر. شوف جمال الطبيعة. المزارع هنا. مستمرين بطريقنا وسط المناظر الخلابة. سبحان الله، يعني جمال مو طبيعي، ما تخيلت هيك اشوف جمال. الخضار مغطي المكان، يعني بس الشارع طالع وقطع الغيم، هواء نقي. سبحان الله، يعني ما تخيلت هيك يعني اطب هيك منظر.
يعني الأجوال يعني من الآخر. البحيرة مو إلا أوصل لها، لأن هي تقريبا 7 كيلوات أو 10 كيلوات أفراد، يعني الطريق مو تبليط. ما بقى لي يمكن 5 كيلوات وأوصل للفرع مال البحيرة، من هنا يصير على اليمنى وأكمل إن شاء الله. بس المناظر اليوم شفتها كافي، حتى لو أرجع يعني إذا شفت الطريق صعب الأفرود أرجع هنا بالغابة، أرجع أشوف المكان وأقعد بيه. هذا بداية الطريق وهيك إشحال لقدام، ما أعرف، نتوكل على الله والله كريم. يعني الطريق قوي، يعني صحيح بماء وطين، بس الطريق عبارة عن حصى كبار وحجر. طريق قوي يعني ما يخوف، بس هو اكو بمكانات زلقة. الحمد لله هسه الطريق كلش حلو. نتوكل على الله وماشيين بهذا الطريق. اللي ضوج بيه هو حصى كبار يعني، وانا شايل حمل ودراجتي يعني هي كلاسيك، فشوية الصعوبة، بس الطريق يخوف. يعني غابة وحدي ما شفت ولا سيارة جاية، لا طابة ولا طالعة. وهو حتى شارع التبليط ما صادفني سيارات، يمكن لو سيارتين لو 3. وما ادري يعني ايش الموسم بعده. وانا شفت المراجعات على الخرائط، اكو ناس تجي له للبحيرة وتخيم بيها، ويقولون اكو مرات شو اسمه يصير ازدحام ويصير شلون ضوضاء من كثرة الناس. فاكو ناس يعني تشكي من هاي الفقرة، لان هي بحيرة صغيرة مو كبيرة، وصايرة بوسط الطبيعة. يعني بحيرة خلينا نقول يعني ما بيها اي خدمات سياحية، يعني طبيعية، يعني تناسب اهل التخييم. يعني هي اللي يجي يخيم مثلا ما بيها اي خدمات، يعني انت تعتمد على نفسك، تجيب مسواقك كله وتجي. مستمرين بطريقنا، قطعت كيلوين وبقالي 6 كيلوات، يعني شوية تأخرت، يعني ما اقدر امشي سريع، لان مثل ما قلت لكم الطريق كله عبارة عن حصو كبار، فما اقدر، ما بي مكانات نظيفة اقدر امشي بيه، وهم بي طين وماي، فاخاف تزلق بيا وهي منها منحدر يعني، فالطريق خوف. حاليا بدأ التفكير برجعة، قطعت 4 كيلوات اكثر من نص ساعة، هسه الساعة ب1:30، وراي طبخ غدا وطريق الرجعة. فاذا جاي افكر انه ما اقدر الحق بالوقت، فجاي افكر بالرجعة صديق. يعني ما جاي اقدر القى طريق نظيف امشي، جاي اتاخر بالوقت. ومثل ما تشوفون يعني عبارة عن مكانات بها طين وصعبة، شوية صعبة. فلقدام اذا ما لقيت لي طريق نظيف لا ارجع بعد ما اكمل، لان الطريق جاي يتعب ما يصير زين. شوف هسه المكان كلش متعب، كلش متعب، وراي وقت رجعة. فمن هاي انا جاي افكر بالرجعة حتى الحق ارجع من وقت على ضوء الشمس. يعني اذا هنا ظلمت علي شلون بيه، فما اقدر، يعني المكان ما اعرفه، ما اقدر اجازف بيه، ما قدرت اكمل. حاليا طريق الرجعة وصلت المكان طين وصعود، يعني عبرت بالبداية طين زلقت بيها الدراجة، بس قلت خلنا اكمل. عبرت المكان طين، اجاني مكان ثاني هم طين وصاعدة قوية، قلت لا بعد ما اجازف منها وارجع. هسه راح اوصل للمكان هذا اللي عبرت الطين، يعني زلقت بيه الدراجة بس لا كملت. بس من وصلت المكان اصعب قلت ما يعني بعد وراي 4 كيلوات، ويمكن الطريق يصير متعب اكثر، وما اقدر اوصل بعد البن اكمل، ما اكمل، لان الطريق متعب، كلش متعب. ومثل هذا هسه شلون هاي طينه مساعة جيت الاثر بها زلقت، بس برجلي الحمد لله ما طاحت الدراجة. يعني شوف كلش زلق. فوصلت مكان مثله، فقلت لا بعد ما اكمل، لان المكان بعد اقوى من عنده. فقلت ليش انا اكمل واجازف ووقت ما عندي، يعني وراي راجعة و4 كيلوات هم ما اعرف شنو. لو مثل هذا الصبح هذا العبارة توني عادي، بس ما اعرف انا الطريق اللي قدامي ما اعرفه. فقررت ارجع، يعني المجازفة ما لها داعي، خاصة المكان ما حد بيه، يعني لحد الان ما شفت لي ولا بشر والطريق متعب. فقلت ارجع احسن لي، راح ارجع لشارع التبليط، لان حتى لو تاخر علي الوقت انا بشارع التبليط ما عندي مشكلة،
اشغل دراجتي وارجع للمدينة. بس الطين ما مضمون يعني، هسه هذا مطر من البارحة وش صاير يعني، اذا تمطر هنا شلون اطلع؟ فقلت احسن لي انه ارجع لشارع التبليط، وغابة هي كبيرة وبيها مكانات كلش حلوة، شفت بالجاية شوف لي مكان واقعد بيه. نزلنا من الشارع وصار قعدتنا هنا نغدى واكمل ان شاء الله اروح للمدينة. خلني نجول بالغابة شوي. والهني هاي جاي اطبخ كبسة دجاج، ما ادري هيش ما ادري مو هيش. ضفت حمست الدجاج والبصل والبهارات، راح اخليه مالح وانه بحط فوقه الماي، راح اخليه يفور انه بعدين اضيف عليه التمن. ضفت التمن ان شاء الله بس ينشف الماي تستوي طبختنا. سلامكم العافية. يلا يمكن استوت التمن حب، خلينا نضيف له ماي. هسه تمام، خليها تبرد شوية ونصبها. هاي كملت سفرتنا المتواضعة، سلامكم العافية إن شاء الله. بعد ما كملت غداي بالغابة وما قدرت أوصل للبحيرة شورت، ولا راح أقدر أوصل للبحيرة شورمست بسبب التأخير على بحث عن بحيرة شورت، بسبب لقيت قاطين الباحة مطرت وما قدرت أجازف لأن مسافة أفرود هواية، فقطعت لي 3 كيلوات وبقى 5، فكلش هواي علي ورجعت لأن طريق متعب. راح أمر بمدينة نقة وساري وقائم شهر، احتمال أبات بأكثر شيء بقائم شهر أو بعدها، لأن هي قائم شهر أبعد وحدة تبعد بهن منها 75 كيلو. أشوف لي مدينة راح أبات بيها وأعطيكم تفاصيل. حاليا متجهين المدينة بوشهر، تبعد منا تقريبا 50 كيلو. عبالنا طريق الغابات منا من يطريجة للطريق الرئيسي اللي يربط بين المشهد والشمال، شالوس ورشد. عبالنا المحافظة الأولى هي كان ركز كل سنة ايش اسمها المحافظة. المهم بعد دخل علينا وقت راح قبل نروح لمدينة بوشهر نبات بيها او نشوف الوضع. احتمال اغير هاي لان انا على مود البحيرة والشلال طيب عليها ابات بيها، واذا غير هسه فتحتنا انتو شفت الاوضاع. هذا المكانات عندي وقت قليل، بس يومين بالشمال ادرس احلى مكانات اروح لين. هسه مشيت على 215. الشمس بوجهي حتى التصوير يطلع اضمن. الحمد لله اليوم كلش تونست وفرحت من شفت الغابة. يعني هاي
ثاني نقطة تسجل فضل الدرجة. عمري كله ما شاف صحراء بالدرجة اللي شفت صحراء، غابات ما شفت عمري كله بالدرجة شفت. ان شاء الله بعد البحر والجبال هم حياتي ما راحت ودتني يا ماما لها فضل كبير. ما انسى فضلك حبيبتي. وكبنا ازدحام من هذا الزين مدينة ساقي، وتعال نسوي تحويلة مو سريع ما طبل نص المدينة، هذا بطرف المدينة نعود. بقى لنا 27 كيلو 22 كيلو للقائم شهر، وبعدين بعد القائم شهر بالفندق نفكر ايش نسوي باكر. ندرس اليومين الجايين ايش نسوي بيهن، حتى وراهن نطلع قبل القوم. طبعا بعد قررت ما ابات بيهن. الحمد لله وصلنا للفندق. هسه احنا مدينة بوشهر. الصراحة ما لقيت فنادق كلش قليلة اخرات. الحمد لله لقيت فندق الناس دلونا عليه. رحت الفندق لقيت ما موجود اخر ايضا، فدلونا الناس على هذا الفندق. حاليا احنا بنص مدينة بوشهر. كانت مدينة مزدحمة وكبيرة، يعني فوق الساعة امشي بيها وازدحام. الحمد لله على كل حال.